بالنسبة لي بمثابة مرساة أمينة تشد نفسي إلى ما وراء الحجاب السماوي، وهو السلم الذي أخرجني من هوة الأموات إلى نور الحياة، وهو الجسر اللي تمشيت عليه باش نخرج من الظلمة إلى نور الحياة. آمين. أزول فلاون، سميتي سعيد، 20 سنة، مغربي مسيحي. قبلت المسيح من هذه 6 سنين، ومن تما هو كل شيء في حياتي. الحب د المسيح ليا خلى الحب يفيض مني لجميع الناس، وانا ما كنامنش بالوهم. الرب موجود، اعطيوه فرصة وغادي يغير حياتكم حيت هو الطريق. السلام عليكم. سبحان الله، هذا مغربي وبغى ينشر المسيحية هنا في تيك توك. كنشوفوا بان عنده الناس بزاف يعني معجبين بهذا الشيء اللي كيدير. بغيت غير نقول واحد القضيه، كاين بزاف ديال الناس ما كيعرفوش شنو هو يسوع ولا شكون هو المسيح. المسيح عليه السلام هو عيسى بن مريم. حنا كنقولوا للمسلمين المسيح عيسى بن مريم اللي تزاد بلا اب ديالو، وبامر من الله سبحانه وتعالى نفخ في البطن ديالو، في بطن الام ديالو جبريل عليه السلام، وتزاد بلا اب. هو الولد الاثنان جوج اللي ما تزادوش بلا اب، المسيح وادم عليه السلام. بعض المسيحيين كيتخذوه اله، كيقولوا بان الله تجسد في المسيح. هذا بغى يوري الناس بان الدين المسيحي بانه دين زوين وفيه القطاره وكذا، فهمتيني؟ هذا اللي كاين. لكن المسيح عيسى بن مريم، تقول الله سبحانه وتعالى: وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. هذا الله سبحانه وتعالى كيسول عيسى، والله أعلم بكل شيء. الله سبحانه وتعالى، عيسى شنو كيقول الله؟ كيقول عيسى عليه السلام، عيسى عليه السلام كيجاوب الله سبحانه وتعالى في آية قرآنية، كيقول سبحانك، عفوا، قال: سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قد قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب، ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت شهيدا عليهم ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم، وأنت على كل شيء شهيد، إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت. سمحوا لي سجلت هذا الفيديو هذا في القهوة. علاش؟ حيت صراحة الله كيحز في النفس ديالك انك تشوف شي واحد كان مسلم، والديه مسلمين ولا مسيحي ولا ماشي مسيحي وصافي ومشى، لا، كيخرج كيجهر بها. سير بحث في المسيحية وشوف الناس اللي كانوا مسيحيين وكانوا يعني خامانات ولا باباوات ورجعوا للاسلام وسلموا، ولاو ائمه، ولاو علماء، ولاو كيداووا الناس المساجد. امثال كثيرة ما عندناش الذكر ديال هذا، ولكن انا بغيت غير ننصح الناس، خصوصا الناس اللي كيبان لهم بان المسيحية واحد الدين زوين، واحد الدين مسالم. لا لا، ان الدين عند الله هو الاسلام، ان الدين عند الله الاسلام، ومن يبتغي غير الاسلام دينا فلن يقبل منه. انا ماشي شيخ ولا داعيه، ولكن غير كنوصل واحد الرسالة وصافي، هادشي اللي كاين. تمنيت من صراحه، تمنيت من خوتي المسلمين يطلعوا هذا الفيديو هذا باش يوصل ليه ان شاء الله. الله يهديه، الله يهديه ان شاء الله، يرجع للصواب. الله يهديه ويهدي خوتنا كاملين المغاربه، والله يهدي ان شاء الله حتى المسيحيين كلهم ان شاء الله، يجمعهم الله على دين الحق اللي هو الاسلام. بارطاجيو هذا الفيديو هذا باش يطلع، الله يحفظكم.